Bonjour mes chers ومرحبا بكم في لاشين. J'espère que vous allez bien. فاليوم في هذا الفيديو غنديرو لي فيغور دو ستيل وغادي نكملو لا سيري اللي بدينا. فكنا شنا لي فيغور دو ستيل دانالوجي، من بعد شنا لي فيغور دو ستيل دو سبستيتيوشن، ابري درنا دوبوزيسيون. فاليوم غنشوفو نوع اخر من لي فيغور دو ستيل، فتبعوا معايا الفيديو. فاليوم غنشوفوا واحد الفيغور دو ستيل من نوع اخر اللي كنسميوهم لي فيغور دامبليفيكاسيون اولا التضخيم. حنا غنشرحوهم وغنعرفوهم ونعطيو دي زيكزامبل، وفي الاخر كما العاده غنعطيو واحد ليكزارسيس. فنبداو اول حاجه بالشرح ديالهم. Les figures d'amplification modifient le sens des mots en les rendant plus forts, plus évocateurs. Ça veut dire que هاد les figures de style كيبدلوا لينا لو سونس اولا المعنى ديال الكلمه، وشنو كيديروا؟ كيردوه اقوى اولا مؤثر بزاف ومؤثر كتر. ونبداو باول فيغور دو ستيل ونشوفوا المعنى ديالها. l'hyperbole. L'hyperbole exagère une idée pour l'accentuer dans le but de créer une forte impression. يعني ان l'hyperbole كتعطينا واحد الفكره بشكل مبالغ فيه، يعني باش نخلقوا واحد الظن اللي هو قوي اولا واحد ردة الفعل تكون قويه، يعني كنعطيو فكره وكنزيدوا فيه وكنبالغوا كما كنقولوا حنا. دونك غتشوفوا ليكزامبل وغتفهموا مزيان القصد ديالي. ونشوفوا المثال جو مور دو سواف، يعني انا اموت من العطش. فهنا قلت موغير اولا استعملت فيرب موغير باش نبالغ فيه، لان ماشي فعلا كنموت من العطش لكن محتاجه نشرب كميات كثيره من الماء، فانا استعملت جو مور دو سواف اولا اموت من العطش فقط مبالغه باش تحسوا بيا باللي فعلا محتاجه نشرب الماء. فهذه سميتها ليبربول، كنستعمل واحد صيغه المبالغه فقط باش نخلق واحد الانطباع اولا واحد رده الفعل عند القارئ اولا عند المخاطب ويحس بمدى العطش ديالي. ونشوفوا ثاني فيغور دو ستيل هي l'accumulation. فl'accumulation crée de l'amplification par une énumération des mots. يعني هاد لاكيمولاسيون كتكريي لينا ولا كتخلق لينا واحد التضخيم عن طريق لينيميراسيون دي مو، يعني تعداد الكلمات. فكلمه مورا كلمه كيولي عندنا اكيمولاسيون اولا تراكم ديال مجموعه من الكلمات، مجموعه من الجمل. فاحنا غناخذوا مثال باش تفهموا الشرح مزيان. وناخذوا هذه الجمله كمثال. فكتقول لوس اي بريزي فراكتوري ديسلوكي. فالعظم مكسور اولا مشقق ومخلوع، يعني مهرس. المهم عندهم ثلاثه نفس المعنى. هنايا في تراديكسيون راك جات مكسور ومكسور غير صدفه، يعني ماشي ريبيتيسيون ولا تكرار، فقط تراديكسيون اولا الترجمه ديال الجمله جات هكا باش تفهموا الجمله باللغه العربيه. هنا اللي بغيت نشير لكم واحد الحاجه، فالاكيمولاسيون ولينيميراسيون هما متقاربين، يعني لاكيمولاسيون هي اللي شفنا دابا. فلاكيمولاسيون كتكون كتهضر على موضوع واحد، يعني تراكم مجموعه كلمات عندهم علاقه بنفس الموضوع. والهدف من لاكيمولاسيون اولا التراكم الهدف منه هو التضخيم، هو نضخم الامور. فهنا من كنقول لوس اي بريزي فراكتوري ديسلوكي كنهضر على العظم، يعني مهرس ومشقق ومكسور بواحد الطريقه اللي هي مبالغ فيها. اما لينوميراسيون فهي التعداد، يعني كنعد مجموعه من الكلمات بشكل سواء مرتب او لا غير مرتب.
وندوزو نشوفو لا غراداسيون اللي حتى هي بحال لاكيمولاسيون اولا بحال لينوميراسيون. فلا غراداسيون سي اون بروغريسيون دون اون سويت كروسونت او ديكروسونت دو مو. فهنا هذا هو الفرق ما بين لا غراداسيون و لي زوتر فيغور دو ستيل. فالغراداسيون كيكون واحد تعداد ديال الكلمات يعني بحال انوميراسيون، لكن كيكون في واحد لوردر اولا في واحد الترتيب سواء تزايدي سواء تناقصي، يعني سواء من الكلمة الأقل حدة إلى الكلمة اللي الحدة ديالها كثيرة أو العكس. والهدف بالطبع ديال هاد لا غراداسيون حتى هي، فالهدف ديالها هو التضخيم. حنا غنشوفوا مثال: un souffle, une ombre, un rien. un souffle يعني نفس، une ombre هو ظل، un rien يعني لا شيء. في الأول عندنا نفس يعني نفس فقط، واحد النفس. من بعد عندنا الظل، صافي ما بقاش نفس ولا غير ظل. من بعد عندنا لا شيء. فهذه هي غراداسيون كما كتشوفوا غاديين بواحد الترتيب معين. في الاول كانت نفس، كاينه واحد الحاجه، من بعد ما مشى النفس ولا غير الظل فهو اقل من النفس، من بعد الظل كاين لا شيء يعني ما بقى حتى حاجه. فهادشي يمكن لنا نقولوا مثلا بغيتو تفهموا الجمله مثلا غادي نجسدوها على انسان، يعني نفس ديال شي انسان، من بعد الظل ديالو، من بعد لا شيء. فهذا هما المراحل ديال لا غراداسيون. واخر حاجه غادي نختموا بها الحصه ديالنا اليوم هو واحد ليكزارسيس باش نشوف واش فهمتوا لي فيغور دومبليفيكاسيون اولا ديال التضخيم. هاد ثلاثه ديال لي فيغور كما قلت فاحنا كنستعملوهم من اجل تضخيم الامور. نشوفوا الجمله الاولى: ce bruit aurait réveillé un mort. هذا الضجيج كان سيوقظ رجلا ميتا. يعني هنا استعملت هاد الجمله باش نبين لكم باللي فريمون هاد الضجيج راه بزاف، يعني شي حاجه كتصدعنا بزاف، واستعملت باللي هاد الضجيج يقدر ينوض لنا واحد الرجل ميت. فهذا ليس صحيح، فقط باش نبين لكم الحده ديال الصداع. يعني شنو كنسميو هاد فيغور دو ستيل؟ فنخلي لكم الوقت باش تفكروا. فوالا تري بيان، هاد الفيغور دو ستيل هي ليبربول يعني المبالغه. نشوفوا الجمله الثانيه: va cours vole et attrape-le. اذهب اركض حلق وامسك به. فوالا دونك اول حاجه هي اذهب يعني تمشى، من بعد اركض جري، ابخي حلق يعني اطير، وامسك به يعني وشدو. فكما كتشوفوا انا غادا في واحد الترتيب اللي هو تصاعدي، من المشي، من بعد الركض، من بعد تحليق اولا الطيران. فشنو كنسميو هاد الفيغور دو ستيل اللي قلنا كان نتابعوا الكلمات بشكل تزايدي ولا تناقصي ولا تصاعدي والعكس؟ فحاولوا نتوما تجاوبوا. Voilà, très bien, c'est une gradation. فعقلوا على هذا l'exemple باش تفكروا به la gradation. الجملة الموالية: au ciel, au vent, au roc, à la nuit, à la brume. في السماء، في الرياح، في الصخور، في الليل، في الضباب. فوالا فهنا كما قلت لكم مجموعه ديال الكلمات متراكمه ومتابعه بيناتها، لكن ماشي في واحد ترتيب تزايدي او لا ترتيب تصاعدي ولا ترتيب تناقصي، فقط متراتبه ومتراكمه بيناتها. يعني شنو هي هاد الفيغور دو ستيل اللي قلنا وشرحناها؟ ففكروا، غنخلي لكم الوقت باش تفكروا نتوما في الجواب. Très bien, c'est une accumulation.
حنا وصلنا لنهايه الفيديو. كنشكركم على الانتباه ديالكم، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا عندكم شي سؤال ولا ما فهمتوش شي حاجه معينه خليوها لي في لي كومونتير، غادي نحاول نجاوبكم. ما تنساوش ديروا لي اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي فيديو ديالي، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.